بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة। इसी तरह की अच्छी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर करें। जज़ाकल्लाहु खैरा।